السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير الشعب السوداني الصابر. الليلة عندنا رسالة صغيرة جدا، يا ريت الناس تركز عليها. تمام، الشتاء جاء، عندنا اخواننا في المحاور المتقدمة، ندعو الله سبحانه وتعالى يثبتهم. كل الحاجة المطلوبة منك انت كزول داعم لقوات الشعب المسلحة، واقف مع قوات الشعب المسلحة ضد الخونة وضد العملاء وضد الجنجويد، دايرين منك حاجة بسيطة بس، فضلا وليس أمرا. شيروا الفيديو ده يا اخواننا، خلوه يصل اكبر عدد من الناس. دايرين منك حاجة واحدة، وقت تخط راسك في الواطة ده تسجد لله سبحانه وتعالى في اي وقت من الاوقات بتاعت الصلاة، يا ريت بس تدعي لاخواننا بالثبات. ده كل الدايرينه منك، والتحية لكم، ويا ريت الرسالة دي تصل اكبر كمية يا اخواننا. بس الدعوات دي عليكم الله، الدعوات دي والله العظيم بتثبت الناس ثبات جد. فالتحية لكم والعزة بكم والله.